هروب جميع القوات الإيرانية من سوريا الآن، وصدمة كبيرة لخامنئي. مرحبا بكم أعزائي الكرام. سحبت إيران قادتها العسكريين من سوريا نقلا عن مسؤولين من طهران وبلدان أخرى في المنطقة، وفق صحيفة نيويورك تايمز الأمريكية. وقال المسؤولون إن من بين العسكريين الإيرانيين الذين تم إجلاؤهم إلى العراق ولبنان قادة كبار في فيلق القدس التابع للحرس الثوري. وأشارت الصحيفة الأمريكية إلى أن الإيرانيين بدأوا في مغادرة سوريا بعد أوامر إجلاء صدرت من السفارة الإيرانية في دمشق وقواعد الحرس الثوري، موضحة أن بعضهم غادر جوا إلى طهران، بينما رحل آخرون عبر الطرق البرية إلى لبنان والعراق، أو بحرا عبر ميناء اللاذقية السوري. وثق مقطع فيديو لحظة تبادل إطلاق النار في محيط القصر الرئاسي بالعاصمة السورية دمشق. من جهة أخرى، قال مدير المرصد السوري لحقوق الإنسان رامي عبد الرحمن إن القوات السورية انسحبت بشكل مفاجئ من مدينة دير الزور وريفها باتجاه المنطقة الوسطى في سوريا. وأضاف أن الجنود توجهوا باتجاه منطقة تدمر الواقعة شرق مدينة حمص، التي باتت الفصائل المسلحة على بعد حوالي 5 كيلومترات منها. كما أفادت وكالة الأنباء الروسية تاس أن القوات الجوية السورية والروسية كثفت هجماتها على مواقع المعارضة وخطوط الإمداد، كما استولت فصائل المعارضة على الصناعات الدفاعية، حيث تتواصل المعارك اليوم في عموم سوريا، حيث سجلت على مدار اليوم عدد من التطورات الهامة في المعارك، إلى جانب الاستيلاء على مناطق. ومن بين أمور أخرى، سيطرت فصائل المعارضة السورية على القصر الرئاسي بالقرب من مدينة حلب. وفي التوثيقات المنشورة على شبكات التواصل الاجتماعي شوهدوا وهم يسيرون في المبنى. وبالإضافة إلى ذلك، ذكرت وكالة الأنباء الروسية تاس أن القوات الجوية السورية والروسية كثفت هجماتها على مواقع فصائل المعارضة وخطوط الإمداد. وأفادت القيادة العسكرية السورية عن مقتل وجرح عشرات الأشخاص في هذه العملية.